المراة المعناده، المراة اللي فيها الغوت ايجابيه، ونشوف على ان راجلي كيغير عليا وخايف عليا وشايفني فرصة لشحال من واحد وهو اللي عنده الفرصه، فهمتي؟ نشوفها من هاد الناحيه، من ايجابي، ونخلي راجلي يغير عليا في كاين المشكل، كلشي حنا اللي غنستافدوا منه. نضتي درتي فيه، صافي صافي طفرتي دابا، وسيري عندو قول لي رانا كنت معصبة وشي بوسه في الراس وتعنيقه وطيحه في الفراش، وتحية بنت بلادي، وسيري تهلاي في راجلك، هي هاد المصيبة غتجني على راسك. يلا سيري، ما عمرك تخلي الراجل غضبان، قسما بالله قد يجيه message من وحده هذيك اللحظة ويسهى معاها. انا نقول لك الراجل ما تخليه ما يتغضبش. يلا سير الله يسهل، حيت ما كيتحكمش في شهوته. مازال انت الا غضبتي ما كتبغيش تغضبي الله، حنا لا، حنا صافي كنبغيو اش كنديرو؟ كنقنعوا راسنا على اننا حنا خاصنا نديرو هذاك الشيء حيت ما لقيناش واحد يفهمنا. شي كارثة فين كاينه، ومعليش حنا كنغيروا لهم السلوك. القلب orange، اللي مشارك في القلب orange هما اللي طلعوا لي التعليق ديالو. هبطي لي هادي، هبطي ليا، هبطي جاية تبكي عليا هنا بثلاثة السطوره. اسماعيل واسماعيل bloque مالين ولا اخر كاينش، حنا ما نعطوكش فرصة، bloque كاينش، حنا كنبلوكيو، حنا كنجاوبوش. دابا شحال من واحد كيجي كيكتب لي تعليق كيصحاب ليا غنجاوبو، وكنبلوكيه، انا ما كنجاوبش، انا كنعرف اش كندير. تكتب لي تعليق نجاوبك، احنا ولي و bloque نطفي دين امك انا، الله طق الرقص، الله يعاونك والله الا بقيتي شفتيني بالله نفرض عليك راسي في ريكوردات كيطرا وندخل صح للتليفون ديالك، ولكن ال live ديالي لا bloque. تتشوف الفيديوهات ديالي وحلل وناقش وكتب التعليق هذيك الساعة كما بغيت، ماشي باجات ديالي، page ديالي انا bloque، ما نرحمكش نخنقك انا. يلا bloque، كتبوا bloque، كتبوا bloque، كاينش حنا ما كان ما اسمح لي، اسمح لي والله من هي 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 هي. ما رأيك في بنت الهواشتي؟ ما رأيك في ال level 26 وجاياني انا عاطيني الرأي قرنابي؟ رأيك في البنت اللي رافعة سقف توقعات ما بقى يعجبها حتى حد؟ شوفي حجوبة العزيز، ما عمرك اختي تصنتي ليا، تصنتي دابا. شحال من وحدة كتعتقد على ان بعدها دابا على الرجالة هو سبب او اقتناع منها، فهمتي؟ او كتظن على ان ما بقاش اللي كيقنعها. هذا تهيؤ، هذا واحد السبب كتحاولي تقنعي راسك به، فهمتي؟ أستاذة العظيمة، نهار غيطرق الباب غيطرق، نهار غيدق الباب غيدق، وما تعرفيه منين جا ومنين نزل وكيفاش وعلاش ومنين. صافي. هادي تقولي لي حكا ما بقاوش ولا حكا، انما هو شوفي كنوجهك في مجالات انت خاصك تنتبهي لها، المجال الصحي، المجال المادي، الاجتماعي، فهمتي؟ سيري تريني لك مع راسك، خدمي على راسك، بيعي وشري، ولا خدامه في شركة اجتهدي، المهم حياتك هذيك، فهمتي؟ علاقتك مع الناس تكون علاقة طيبة فيها الاحترام والتقدير، ياك؟ حنا غاديين بخير وعلى خير. جا ولد الناس اللي حنينا ليه ولا لفت لينا الانتباه ديالنا، نخدموا عقلنا، نخدموا عقلنا، ما نخدموش قلبنا. حيت امتى كنتيستيوك حنا؟ امتى؟ ماشي ملي كتكوني متحررة، ماشي ملي كتكوني انتيا ما عاجبك حتى حد. حنا كنهزو لك ال tension ملي كطيحي في واحد، تما فين كنعرفوك واش كتخدمي عقلك ولا قلبك. مادام انتيا باقا ما طحتيش، باقا ما لقيتيش شي واحد اللي يلفت الانتباه ديالك، انت راه امني بشغلك ركبي عليه كحل وسيري الله يسهلك حتى واحد. ولكن ملي كطيحي تما فين خاصنا نشوفوا الاستاذ العظيم اش كاين، كتولي ديك الساعة تبرري وحكا وعلاش ما كتسولش فيا. تما فين كاينه التقوريه، تما فين كاينه الختوريه. فهمتيني يا استاذه؟ تحياتي لك. لقيت راجلي مرجع حبيبته السابقة في الواتساب، ايه ويلا دزت 4 شهور على زواجنا، ويلا داز هي 4 شهور على زواجنا. ويلا 4 شهور ساكنة مع موتي ياك فاطمه؟ جاوبينا له جاوب. ساكنة مع دارهم ناري الا كانت. ساكنة مع دارهم ياك. باش يجيك السؤال وانت تتوقع وتعرف من جاي هذا السبب، والسيدة تقول لك فعلا انا ساكنة مع دارهم، صافي. ملي كيقول لكم كمال الباشا سمحوا في العرس وما تحكروش في الصداق وسيري راهني ولا سيري كري وسكني، راه كاينين خلفيات تما كيعرفهم كمال الباشا. انا كراجل ضابط وعارف ومتاكد من السلوكات ديال الراجل، ما يمكنش السي وليد number one اللي طري لي والله ما عجبوش. وانت والله تا واعر، اقسم بالله سيكفيهم الله هو السميع العليم. صافي صافي stage الحدان دابا. واش وانت تمشي عند الطبيب ويقول لك جيب كمال باشا. صافي الحياة ديال ما مازال. شوف انا حيت الاجتهاد فين كاين، العوريه فين كاين، هو انك تصغر راسك للواعرين. مازال مصغر راسي انا مازال، ولكن بيني وبين راسي، حيت انا كنهضر معاكم بيني وبين راسي انا واعر صافي. بالاخ انا واعر صافي. وتمشي عند شوافه وما ديرش لك هاد ال plan. شي تمشي عند شوافه وتقول لها خالتي بقيتو معاه وما تقولش لك واش ساكنة، والله الا قالتها لك بدا تقول لك ايوا مديور لك في الطاس اللي حدا البركاس. ديك النهاية ديالها، البداية في انك تجلسي ونناقشوا ونهضروا. علاش دابا حنا عندنا شهوة كبيرة مع وحده نتلاقاو معاها ولا نمشيو نسافروا عندها ولا نكريو وتجي عندنا، واش باغا تاكل واش باغا تشرب وفين غنباتو. هذيك هي العلاقة الحميمية، هذيك هي الرغبة، هذاك هو الشوق، هذاك هو l'énergie. اما ملي كيوصلوا للناموسيه نعاود لك تبكي. فهمتيني؟ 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 احلى متابع الله يحفظك. في واحد جا عندك وباغاه وما عندوش السكن، حيت السكن هو سبب من الاسباب اللي كينجح العلاقة الزوجية. ولا عطيناه نسبه مئوية نقدروا نعطيوه غير 30%. انت داخله ب 30% علاقتك الزوجية ناجحة، انت صاحبه قرار في دارك، انت عندك راي في دارك. فهمت يا استاذه؟ انت مالكه في دارك. حتى المراة اللي ما تحلش الباب وتدخل وتلقاها يا مصفره يا محمرة يا مخضره، امراة مكلكمه، الدخول تلقاها يلاه سالات من الشقا وامك تنقور وتحت والله ما درت شي عرس وما قلت ليه والو في الصداق. حتى هي الزواج ديال الله يحسن العون هذا اختي. سمحي لي اختي فاطمة، اختي فاطمة، ولا ترموا بانفسكم الى التهلكة. كيفاش بلاتي واحد القضية، انا فهموني حيت انا حرت والله حتى حرت. شنو الامور؟ اللي يخليوك تبغي راجل، تحبيه، تغامري معاه؟ عطيوني شنو هما الامور اللي يخليوك تحبيني وتغامري معايا؟ شنو مثلا؟ انا بغيت نعرف، واخا انا عارفهم، ولكن بغيت نعرف منك انت ومن غيرك شنو هما الامور اللي يخليوك طموحه انك توصلي الراجل، فرحانة بحبك ليه، شنو؟ الله يرحم لك الوالدين. وحده اللي قالت، اجي نشوف هادي تي يا وحده عندي هنا level 40، level 40 في عقلها، قالت لك لما خدتيش الصداق الزواج باطل. يلا حنا مشينا في الجانب الشرعي، ريبتي الحفلة. وحده اللي بانت ليا كتبتها الامان، الامان. انا غنحب واحد ونقد نغامر معاه ملي نحس معاه بالامان. انت حاسه بالخوف، انت مرتبكه في علاقتك، وفين غادا اختي؟ بالله عليك رجعي. انا مزوق في اللي خلقك واللي عزيز عليك واحلى حاجة عندك في حياتك. مرتبكه، ما متاكداش، مترددة، وقفي واعطي راسك فرصة تفكري. حاسه بالامان، سيري، ربي بغالك وربي عطاك والله يسهل عليك. وخليها وليد قال لك ما تولديش، عندك تبداي تبلزي، عندك تبداي تبلزي، وماشي بعيد لقاو والده جوج ولا ثلاثة. تولديش معاه دابا، خاص يكون طموحك كبير. خاصك دابا ماشي تزني على انه ما يتصاحبش ولا تزني انه خاصك تزني على انك انت تخرجي تخدمي، تخرجي تخدمي ولا تعلمي حرفه. هذا هو الشغل الشاغل ديالك دابا. انت الحرب راه خدعه، فهمتيني؟ الحرب خدعه، خاصنا ديما نخدموا عقلنا باش نخرجوا باقل اضرار. الا كتب علينا الفراق، الا ما كتبش علينا حنا راه معاه سند، فهمتيني؟ الله يسهل عليك. لا ماشي حرام ما خداش الصداق خويا، انا راه ماشي فقيه، سيروا سولوا فقيه يقول لكم حنا ما كنحللش وما كنحرمش. هنا انا لست رجل دين ولست رجل قانون، الله يرضي عليكم. انا واحد الانسان كندوي على تجارب اللي دزت منها واللي سمعت منها واللي استنتجتها من مجموعة من العلاقات، صحابي، عائلتي، بزاف د الحوايج. شفت القاسم المشترك وكنقول انت بعقلك ولا انت راه بعقلك، خدامه لك خدامه لك، ما خداماش لك راه ما خداماش لك. حنا ماشي غنمشيو عند دوزان نقولوا لها ما ديريش لنا البرنامج، حنا اللي نتفرجوا فيه ولا ما نتفرجوش فيه، فهمتيني؟ تحياتي. القلب orange، ما كاينش قلب orange صافي ندخل نلعب جولة. القلب orange، اشتركوا في القلب orange وكتبوا التعليق ديالكم. صافي حنا نضحيو ب 2000، اش بغا نديرو ب 2000 حاضيين هنا؟ ال live انا ما بقاش كيفرح لي اصلا يكون طالع، حيت انا عارف الا طلع شنو غيوقع. بارك عليا انا 1000، 1500، 2000، بالله يجعل شي بركة بركة باش هذوك الحاقدين والله ما يقولوا لي مات لي الحوت ولا يبدا يقولوا هذا ما بغاش يطفى، هذا ما بغاش يطفى، حيت انا واحد اللي ما عارفينش هما، انا اللي كنتحكم. قد دابا نطلع 4000، نطلع 4000 ندير معكم واحد. وكاين اللي مسكين ما عاد فيه من كيدوي وما عادش باغي يدوي وكيتفرجوا فيه خمسة ومسمي راسو تا هو صاحب محتوى. او انت كيتفرجوا فيك خمسة وصاحب محتوى، محتوى معامل كتفرج فيك اختك وامك وصاحبتك اللي كتضحك عليك كتقول لهم انت هادشي علاش سمحت فيها، شوف كيفاش كاين. صاحب محتوى كيتفرجوا فيه ستة. تنهار الشيطان، تنهار الشيطان، تنهار الشيطان اصاحبي. كاين اللي كيحط تصويرتك، كاين اللي كيحط تصويرتك باش يلاه يوصل 50 ولا 60. كيبقاو فيا. جيو عندي الخاص نقول لكم كيفاش ديروا محتوى. جيو عندي الخاص سولوني ونعطيكم محتوى خطير جدا وفيه مشاهده كثيرة. ما كتعرفوش، فهمتي؟ كتعرفوش باش تدخل لعالم السوشيال ميديا خاصك تكون كمال باشا ولا وليد ولا انت مهبيل، انت تهبيل عجيب. تفرج فيك 2000 والله ما كنتي مطقطق وغادي وجاي وعارف اش كدير. طيب تعليم وزائد القبول الرباني، هذاك لابد ومؤكد. ربي يحبب الخلق ديالو فك، تقول باع يضحكوا، تقول هو يضحكوا. زيد طبيعي. زوج كيهتم بيك بولادو، كيقولها بالفم ديالو انه مرتاح معايا، وفي الدار كيهضر مع البنات في مواقع كما كانت. دابا تصنتي ليا نادا، اختي نادا، تصنتي. الا خدنا ولا شفنا ولا استنتجنا ان الراجل كيستثني مرته او ما كيحبهاش، عاد باش كيمشي يهضر، نص في العيالات غيتسطاو، نص في العيالات غيتسطاو. علاش؟ حيت متاكدين على ان رجالتهم كيموتوا عليهم. الحكمة ربي دارها لينا وعطاها لينا، عطانا ربعه، وهذا السر كاين هنا. خاصك تستنتجي على ان الراجل بطبيعته ما كتكفيهش وحده، ما كتكفيهش وحده، ويقد يحب وحده والثانية والثالثة. نتعامل معاك ونحبك ونحترمك ومكبر بك وحاطك في واحد المكانة ديال مرتي وولادي، وما نسمحش فيك، ما نسمحش فيك. وانا كنعرف شحال من راجل خان مرته والذي لا رب سواه، بلا ما يقولها ولا يحلف، انا نشهد ليه على انه كيموت عليها، ولادو عزاز عليه. ما عمر الخيانة كانت مبنية على علاقتك مع راجلك. راه 90%، 50% عفوا، تخانوا كيتعاملوا مع رجالتهم مزيان وكيحترموهم وكيقدروهم وما كاينش المشكل، ولكن طاحت فرصة غلط فيها، غنقولوا ليه ما كيبغيناش، ما متاكدش. غتقولي ليه كيبغيني، واخا يحلف لك، واخا ما عرفتش يقول لك، انت ديك الساعة الجمرة اللي خدامه لك ما غاديش تبرد. السيد عندك حاطك في واحد المكان، حيت بزاف الرجالة طاحوا في هذا المشكل، بزاف الرجالة وكنعرفهم انا، كيبدا يمل علاقته مع العلاقة الحميمية مع مرته، كيبدا يمل العلاقة الحميمية مع مرته، كيظن او كيعتقد على انها غتكون بطريقة زوينة مع وحده اخرى. كاين اللي كيجرب وكيستافد وكيعرف راه ان كلشي بحال بحال واللي كيغفر رب العالمين، كاين اللي كيعجبو.